عمي نصيحة للسواق، من يطلعون خلي يديرون بالهم، يعني ماكو يعني قدامي ما اشوفه. والله القدام ما اشوفه. نصيحة لوجه الله تعالى، عم انتم سواق الخطوط الخارجي، الخطوط مال الجامعات، ديروا بالكم على روح العالم اللي تصعد وياكم. والله اصلا الرؤية ماكو، عندها شوارع داخلية مال المدينة، رؤية ماكو، يعني قدامك يا دوب تشوفه، يعني متر متر فقط الرؤية قدامك. يعني نصيحة لوجه الله تعالى عمي، ديروا بالكم على العالم وعلى ارواح العالم اللي صعدوا وياكم، وعوفوا السرعة. ان شاء الله توصلون بالسلامة.